وهذا هو كيفاش جيت انا. جينا باش نتسامحوا مع الولد، تنعتذر له وهو يعتذر لي، بس تنطلب المسامحة للجميع. وانا نعترف بهذا الشيء هذا اللي درنا غلط، ومقابل سامح وصافي، مقابل سامح صافي. الله يسامح علينا الجميع. ميكرو ميكرو. هادشي اللي ما سمعتيش نزيد وحنا نغوتو. عاود عاود. ومقالب سامح، فهمت؟ نزيدك مقالب سامح، الله يسامح. شكون اللي جبد هذا الموضوع كامل؟ وهو زكريا عويطه، الولد ديالي زكريا عويطه، الولد ديالي. هذا الولد ديالي قال لي باغي نمشي نجري، عنده في عمره شبين 17 عام ولا 16 عام. قلت له واخا، صوبت له الوراق، صوبت له، ديتو عند واحد السيد تنعرفو. الحاصل صاب له هذا، قلت له هو دابا مزيان، بقى تيتريني بعدا، déjà كان تيتريني قبل، كان تنجري به، صدق ولد مزيان. شفتو بحال هكا، كنا نعطيه لهذاك الحاج، قلت له الحاج، قال لي نعم. قلت له هذا الولد غادي يكون بحال خوه ولا ان شاء الله غادي يكون. قال لي علاش؟ قال لي ها انت شوفوا، ديتو له شافوه عرفوا، صاوبت ليه هذاك سميتو ولا لعب الماراطون في بوسكوره، صاوب لي كواغط كلشي. قلت له بقيت شي وقيلا الحد لعبوا، نقول لك اثنين، نقول لك ثلاثة. شفت واحد شي صحفي جا عندي، هضرنا معاه، قال لك هذا أنا شكون اللي قال لهذاك الصحفي بين هو انا باه، جا عندي حتى المحل في انا خدام، ما فهمتش حتى كلشي ولا يجي، هذا جا هذا جا، ما فهمتش انا الان باقي ما فهمتش. ولا كاين شي صحفي هنا غوت ليه ولا قلت له اجي عندي، ها هو جا وجا. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش توصلوا بالاخبار الحصريه ديال موقع كازاوي.